التعادل بدون أهداف في مباراة أشبه بمباريات كرة القدم بين مصر وأوغندا في الشوط الأول. كابتن فاروق، يعني الوقت لم يسعفنا في الحقيقة قبل المباراة نظرا لضيق التوقيت الزمني ما بين المباراتين، وما لحقناش في الحقيقة نتكلم، إنما على ضوء ما شاهدته في الشوط الأول الحقيقة كنت عايز أتوقف عند تصريح للجهاز الفني لمنتخبنا القومي، قال أن الأهم من الفوز هو الاستقرار على طريقة اللعب المناسبة لإمكانيات اللاعبين. فعايز أعرف منك في الحقيقة إيه طريقة اللعب اللي احنا شفناها دلوقتي؟ أكيد بقى طريقة، أولا بسم الله الرحمن الرحيم، أكيد طريقة اللعب تختلف عن التصور اللي عامله الجهاز الفني. إن فرقة شدتنا للعشوائية في الأداء، شدتنا لعدم السيطرة والاستقرار الفني في الملعب، عدم التركيز في الملعب، لعبونا بطريقة جديدة وده هنقابلها. يعني هي فيها استفادة ان انت هتقابل فرق زي دي تلعب بعشوائية، فانت المفروض الشخصية بتاعتك تبان هنا، ان انت ما تبقاش. ما ده اللي انا عايز اساله، مين اللي المفروض يفرض اسلوب على التاني؟ الشخصية بتاعتك. هو كابتن طاهر النهارده مش عايز اقول بقى الاسلوب، لا، شخصيتك انت كبطل، اللي عندك الخبرات، اللي عندك الحنكه، اللي عندك لعيبه عندها الحلول، اللي عندك لعيبه لعب الكم من كثافه، وعندك بطل افريقيا 3 مرات، هو اللي عنده الحلول في الملعب. بالتالي كمان توجيهات الجهاز الفني للعيبه لازم تتغير. يعني انت بتلعب طوال 45 دقيقه او 48 دقيقه مش عارف تضرب التسلل، بتلاعب فرقه ترتيبها 88 على العالم مش عارف تضرب التسلل. طب انت هتقابل فرق بتلعب بنفس العشوائيه دي، نفس الجري، عدم التمركز، التنظيم، وانت طوال الفتره مش عارف تضرب التنظيم او طريقه التسلل بتاعتهم مش عارف تتحرك. طب ازاي انا دلوقتي كلاعب عندي خبره اضرب التسلل؟ وهي المشكله ايه؟ الكثافه العدديه الكتيره اللي موجوده في نص الملعب مع قله عدد المهاجمين، اللي احمد بلال والسيد حمدي لو انت اتفرجت طوال الشوط الاول بيخرجوا لبره. طالما خرجوا لبره قفلوا على الطرفين اللي هم ممكن يضربوا لك الاوفسايد، وبعدين بيقوموا نازلين في قلب الملعب. طب ما بينزل قلب الملعب بالتالي بيقوم واخد معاه الراجل المدافع، فبيدي مساحه ثانيه للاوفسايد، فما بيخليش لعيبه نص الملعب تروح تضرب الاوفسايد. دي مشاكل فنيه لازم تحل الشوط الثاني. تمام. كابتن شاذلي اللي بيقوله كابتن فاروق برضه بيأكد ان في ظهور وهمي للاعبي منتخب مصر، بمعنى ان هم موجودين بس مش موجودين، يعني ظهورهم كأسماء ولكن داخل المستطيل الأخضر تقريبا مفيش ظهور ليهم. تفسيره ايه ده؟ والله هو تفسيره ان احنا يعني الشوط ده عكس الشوط الاولاني امام تنزانيا. يعني امام تنزانيا كان في سرعه، كان في استغلال هجمات، كان في تسديد على المرمى، هدف مبكر. شفنا الجول اللي جابه ابو تريكه من تسديده، شفنا الهدف الاولاني من السيد حمدي ضربه راس. يعني كنا بنستغل المهارات الفرديه كلها لصالح المجموعه، وده مهم جدا في الاداء. النهارده لم يحدث هذا. ليه يا كابتن؟ شفنا ظاهراي الجنب، يعني اوغندا المتواضعه المستوى لكن بتلعب بفكر كويس، بمعنى ان مصر بتهاجم من الجنبين، فوقفوا ظاهرين عشان يشيلوا حركتهم. اضطر الجهاز الفني لمصر انه يلاعب عبد الله الشحات ظهير ايمن واحمد فتحي في نص الملعب، لم تثمر العمليه. الناحيه الثانيه هم عارفين احمد سمير فرجوا امكانياته، سيطروا على المنطقه دي علشان يشيلوا حركه مصر، لا في تسديد ولا في ضربات راس. محدش يقدر يشيل حركه مصر. لا النهارده في الشوط الاولاني يعني فرقه كوره، يعني فرقه كوره، لا في تسديد ولا في ضربات راس اللي هم كانوا مميزين بالنسبه لمصر الماتش اللي فات. يعني عموما بالتاكيد هيكون في تغييرات في الشوط الثاني. الى اي مدى يمكن أن تغير التغييرات من شكل وأداء فريق منتخبنا المصري مع نجومنا بعد الفاصل. أهلا بكم من جديد. كابتن فاروق، يعني بالتأكيد بعد الحالة المتردية لمنتخبنا الوطني في الشوط الأول بالتأكيد لازم يبقى فيه طبعا دفع بوجوه كثيرة في الشوط الثاني لتغيير شكل الأداء. مين الاسماء اللي ممكن تغير هذا الشيء؟ هو اللي اهم من شكل الاداء يا كابتن طريقه الاداء. ما هو يعني اللعيبه هتنزل اكيد مختلف. يعني طريقه الاداء لازم تتغير، لازم تواكب الحدث اللي موجود في الملعب. طيب يعني يلعبوا ازاي؟ المفروض يلعبوا النهارده انت بتلعب باربع لعيبه موجودين في نص الملعب، اللي بيلعب باربع لعيبه ما فيهمش غير واحد بس بصير، يعني حسني عبد ربه، عبد الله الشحات، ابراهيم صلاح، ابو تريكه. وابو تريكه بيسقط نص الملعب، فبالتالي بقوا الاربعه واقفين في قلب الملعب. الكثافه الهجوميه او المسانده الهجوميه هي المشكله. المسانده الهجوميه يبقى انا عايز اعمل الدبل باص، عايز واحد بيكون بيرقص كويس، واحد بيعدي عنده سرعات، انت محتاج دي عشان تضرب التسلل. تاني حاجه، انت النهارده بتخلي ابراهيم صلاح عامل مشكله ان هو بينزل في حضن الاثنين المدافعين، يعني بيلعب عند فتح الله
وساقط ورا في قلب فتح الله، فهو كمان عامل مدي الفريق اوغندا ما يمسك الكوره مساحه في نص الملعب ان هم يستحوذوا يلعبوا الكوره ببطء، بيلعبوا. انا يعني كابتن شاذلي بيقول فريق اوغندا منظم. ده انت اللي خليته منظم. انت من البدري لو انت فرضت الفكر بتاعك والاداء بتاعك التكتيك والنواحي التكتيكيه، الفرقه دي تبقى تاخدك انت، بس هم هتجرهم. يعني الحقيقه ان هم اخف في الملعب. هم عندهم ميزه واحده بس، اللي بيلعبك بعشوائيه جري بالكوره، ده اللي بيعمل لك المشاكل. يعني انت بتبقى بتهجم وفي لحظه واحد يستلم كوره يقوم ناقل لك ملعبك في نص ملعبه، من نص ملعبه لنص ملعبك في ثانيه يعمل لك مشاكل. احنا مش متعودين على الكوره دي، احنا متعودين على التنظيم. هتلاقي سيراليون هتقابلها كده، هتقابل فرق كتير، النيجر هتقابلها كده. الفريق اللي بيأدي بعشوائيه احنا نستفيد من تجربه ازاي انت شخصيتك من بدايه المباراه تلعب عشان تكسب. طيب كابتن شاذلي، الشخصيه دلوقتي هيتغير فيها افراد، ما لازم، يعني لازم يبقى في 3 لاعبين على الاقل. لازم. مين اللي ممكن يغيروا الشخصيه دي؟ اللي ممكن يغيروا ان لازم وليد سليمان يلعب في نص الملعب، وليكن مكان عبد الله الشحات، ويرجع احمد فتحي ظهير ايمن زي ما هو. تمام. بيلعب احمد علي كراس حربه جنب السيد حمدي معاه بدل احمد بلال. هذا الثنائي ده نمره، يعني ده بدايه التغيير. لازم هذا الثنائي يزيد من سرعه وسط الملعب والمهاره الفرديه لوليد سليمان اللي هو هيحل مطرح شيكابالا في المباراه السابقه. احمد علي لعب الشوط الثاني وكان مميز جوه ال 18، واحنا محتاجين لعيب مميز جوه ال 18. ضرب التسلل بيقول عليه كابتن فاروق ده كلام صح، بيجي من وسط الملعب ما بيجيش من رأسها الحربه، يعني ما يجيش من اوفرات بعيده المدى. يعني ما ينفعش، لازم اعدي، لازم اضرب لازم اضرب احد الظاهرين، او يجي واحد من وسط الملعب خد وهات، او يراوغ ويكمل. هو اللي احنا عملناه الماتش اللي فات تماما، ان لازم يبقى فيه سرعه في الاداء من وسط الملعب ورأسها الحربه. كابتن فاروق، ممكن الورقتين اللي قالهم الكابتن شاذلي يغيروا من شكل؟ هو انت محتاج لعيبه تلعب زيهم، ان ياخدوا الكره ويجروا. انت هتضرب الاوفسايد ازاي؟ اولا انت محتاج السرعات، محتاج الاثنين السنتر فيرود يتحركوا بعرض الملعب عشان يدوا مساحات لنص الملعب الاطراف، ومحتاج تحضير اسرع، وعايز التسريع، اللعيبه اللي تلعب الكوره، اللي تعمل الدبل باص، اللي ترقص، اللي جايه تحت تضغط على المدافعين. انت مش محتاج واحد يلعب لك في قلب المدافعين. هنا طريقه الضرب التسلل فكر. طيب كابتن شاذلي، عاجبك اداء الطرفين النهارده؟ لا، مختلف تماما عن المباراه السابقه. هل علشان اوغندا قافله من بدري ايوه عشان اوغندا قافله، وعشان ما بننفذش كويس. يعني اوغندا قافله واحنا بطاء جدا في التنفيذ. يعني احمد سمير فرج الماتش اللي فات جبنا 3 اهداف من تمريرات احمد سمير فرج، النهارده ولا مره عدى ولعب كره بالعرض. بس في معدل. كابتن فاروق، معنى ايه 45 دقيقه مع فريق بحجم اوغندا وما نوصلش للمرمى؟ اللعيبه التركيز اولا. لا، ده معناه ايه؟ يعني 45 دقيقه مش قادر توصل لاوغندا في عرف الكوره. حاجتين في عرف الكوره، لا اما لعيبه مرهقه، لا لعيبه مش مركزه. لعيبه يا اما مرهقه مش متعوده ان هي تلعب كل 72 ساعه مباراه او 48 ساعه مباراه، دي نمره واحد. ثاني حاجه لعيبه مش مركزه، ان الخمسه ما فاقوش من الخمسه. ان المفروض احنا بنلاعب فرق احنا بنستفيد، احنا عايزين يعني لازم يبقى لينا هدف من البطوله ان انت هتلاعب فرق بنفس المدرسه بنفس الاداء بنفس الشكل، انت تستفيد. لازم انت تقول انا عايز اكسب. هتكسب ازاي؟ لازم تقول انا ليا شخصيتي وفكري وادائي ومرونتي ورشاقتي في المباراه عشان اكسب. عشان يكسبوا كمان لازم ينسوا الشوط الاول من عمر هذه المباراه. مصر واوغندا بدون اهداف في الشوط الاول، فماذا يفعلان في الثاني الى ملعب المباراه؟